قيادة الحملات الخاصة الأولى فوج الأول سيدي. أحسنت، الله يبارك بيك. يبارك فيك ويحفظك، أنت رمز ومفخرة إن شاء الله. الله يبارك فيك. أولا أنا بجهاز مكافحة الإرهاب وطوعت في زمانك إن شاء الله، وهذا الزود من عندك وتعلمنا إن شاء الله شجاعة من عندك. إحنا بالموصل القديمة بالساحة الأيمن، بالموصل القديمة. الموصل القديمة مو منطقة يعني مفتوحة وفرع يعني الدرابين ضيقة وهاي. بدينا بالتقدم، تقدمنا الحمد لله، يعني تقدمنا كل الزين. فالساعة تقريبا 4 الصبح أنا العملية مسوي قبلها، بس ما لابس هذا زي مال داعش، يعني 3 يمكن تخدع القناص على يضربني لو وأقتل له 1 2 هيك، يعني أخدعهم. فهاي المرة يعني طوعت بنفسي، يعني اعتبرت نفسي من الشهداء. ساعة 4 الصبح قعدت سلمت على جماعتي، قلت لهم أنا راح أروح، احتمال بعد ما أرجع لكم، لو أنجح بعمليتي وراجع لكم سالم، لو أستشهد، لأن الشهداء راحوا مو أحسن من عندي، وأريد أخذ ثار الشهداء. الصراحة هم ما قبلوا، أمر سريع ما قبلوا. فظليت ألع عليه شوي، اقتنع هو، لأن كانت اكو مفرستين من داعش يشمرون علينا رمان ورماية وما أعرف. فكانت اكو جنطة مال داعش موجودة، فتحتها لقيت فيها يعني ملابسهم وغراضهم، كانت يمنا اكو هم يسمونها مضافة. احنا نقول حظيرة، هم يسمونها مضافة. ففتحت الجنطة لقيت فيها الزي القندهاري. كان عندي صديقي دائما نسوي، أنا ولد من أهل الحلة اسمه علي ناظم، هو زي الأفغاني. لبسته، أنا عندي شماغ تلثمت بيه. بديت بالعملية الساعة 4 الصبح، سللت على أول بيت من داعش. سللت عليه من السطح، طبيت على البيت لجوا، لأن الموصل القديمة يعني حتى لو تحمل بيتك واسترداب جوا. الحمد لله والشكر ما لقيت فيه أي شيء، ما لقيت أحد. بس يعني الشريط اللي طبيت فيه أنا يعني تحت سيطرة داعش. أنا مسلح، عندي سلاحي هو السلاح الأم4 مالي، يعني سلاحي الشخصي، ومحضر سلاحي فاتح أمان. وعلى بديت في التقدم، فتحت الباب اللي كان هو على الدربونة، يعني تقريبا جماعتي يبعدون عني 30 متر صاروا عني خلفي. قدمت أول ما فتحت طلعت، بعد كل جماعتي يعني بعد ما يشوفوني طبيت جوا، لأن هي المسافة بيننا وبينهم قريبة، حيل قريبة. فتحت الباب، كانوا 2 من الدواعش واقفين. باوع واحد من عندهم، نزلت خطوة من الباب، رحت عليه قال انت ابو منو؟ يحكي وياي. قال انت ابو منو؟ انا حكيتها بصوت خفيف، لان انا اللهجه مالتي تختلف عن لهجتهم. هم يعني اكثرتهم من تل عفر وشرقاط ومن الموصل، وياهم عرب وياهم اجانب، بس هذا الحاكاني عراقي. قلت له حج انا من الاخوه، هم يسمون حج هم كله. لا، قلت له حج انا من الاخوه. قدمت تقريبا متر عنه، صاحبي اللي وراء ظل ما يحكي، بس يباوع علي. ضربته هو، هذا اول واحد كان سمين، هو طويل. ضربته 3 طلقات بصدره، هو سمين. انا قلت هذا يراد له مخزن، يلا وقعه. والله ضربته 3 طلقات بصدره، الحمد لله وقع. ذاك اللي وراء ظل متفاجئ بي، ما اعرف يعني شنو هذا، جماعتنا ضربني، شنو سوى هذا. رست صرخ الله اكبر، ضربني طلقتين.
بس يعني هي ضربة وهي يعني انهزم، يعني ما صار بي، انهزم ضربته بظهره طاع على وجهه، وقعوا. قدمت خذيت اسلحتهم خليتهم على صفحة، رجعت وين نفس المكان يم الباب، كان يطلع الرصد مالهم نفس المستوى اللي انا بيه، مو البيت انا بيه بصفه، يطلع واحد يعني مستواي، طلع واحد سلاحه لازمه وباوحش من الباب علي، تقريبا طالع نص جسمه اللي هنا. انا بدون يعني لا حكيته ولا هاي، بس شفته ضربته سلاحه انشمر من عنده، وقع وهو داخل اكو بيت، شلون نزله بيه وقع بيه. جبت سلاحه خليته يمي، فتقدمت النوب الدربونه، تقدمت كان اكو انقاض، اكو ضربه مال طيار وهي بيوت حجر وهاي، قدمت بهاي الدربونه. كان ركن انا مصور بالتليفون هسه اراويك اياه ان شاء الله. هذا الركن قعدت بيه لين سمعت اكو صوت حركه، يعني واحد جاي يمشي، انقاض وحديد اي. ظليت متحضر بالركن، هيك ركن ومنها دربونه، هو يجي يمشي ايش في الدربونه وانا منها متحضر له. يصيح يا ولد يا ولد على جماعته، ابو انس، وصل يمي متر بس ما تعداني، مسافه عني هيك، انا متحضر له بسلاحي، الحمد لله ما تعداني، خله رجع، باوعت عليه رجع مسافه عني تقريبا بالاربع مترات، ضربته 4 طلقات براسه هنا، وقع على وجهه، كان شايل مسدس، هديته للشيخ عبد السلام المالكي، ايه هديته له، ايه، وخذيت من عنده جهاز مال اتصالات، خليته يمي، سحبت هذا الداعش اللي كتفه كان لابس حزام ناسف، سحبته جبته خليته على صفحه. الجهاز اللي عندي الامير مالهم قائدهم، يعني هو قاعد بالخلفي ما اعرف وين مالهم، ينادي علي، نادى هواي ما جاوبه، انا اسمع بالنداء، قال لهم طلعوا لي مفارز تدور لي على هذا وين راح، كان عنده موبايل هو ابو عبد العزيز وواحد اسمه حذيفه يتصلون عليه، انا عندي الموبايل وعندي الجهاز مال الاتصالات، ما جاوبت ولا حكيت ولا ناديت ابد. اللي يعرفون لهجتي انا، اللهجه انا مشكله اللهجه، لان انا هم حاكيتهم بعدين يعرفون يسدون التليفون بوجهي، بس بعد ما نفذت العمليه ورجعت يلا حكيت وياهم. ايه قال لي طلع لي مفارز شوف لي هذا وين راح، ونشروا لي قناصين وشوفوا لي المرتدين وين وصلوا، هو ما يدري المرتدين وصلوا يمه، يسمون المرتدين والرافضه هم. ايه الحمد لله احنا مو مرتدين، هم ان شاء الله المرتدين. ايه فكان اكو بيت لي قدام، البيت هذا اللي قدام بيه بطانيه، البطانيه يخلونها لان المنطقه ما بيها ضوء وكهرباء يعني، وهاي بالليل ظلمه، ايش يسوون هم؟ عندهم مولدات خاصه بيهم، يشغلون ضوء وكهرباء، يشحنون اجهزتهم وشغلاتهم، يخلون بطاطين على الشباك على الباب على يطلع ضوء لبرا. قدمت على هذا البيت، كانت البيت شو يسوون؟ الدرابين يعني مو اكثر يمشون بيها، يعني قله، شو يسوون؟ يفتحون فتحات بالحائط من بيت لبيت يتنقلون بيها. فبالنداء كان يقول له طلع المفارز، اجوا ذول الاثنين اللي دزوهم، قال لهم يعني روحوا دوروا على هذا الشخص هو الامير مالهم. الحمد لله انا تقدمت على هذا البيت اللي هو بعد انا طبيت جو بعمق صرت، وخرت البطانيه، كانوا كثيرين يعبرون من الفتحه طبوا بالبيت، انا متحضر، ضربت واحد، ضربتهم اثنيناتهم، واحد وقع واحد صوب ضربنا تقريبا ببطنه وبرجله طلقات، طب داخل غرفه، رحت علي على السريع الحمد لله قتلتهم اثنيناتهم، صار العدد 6، رجعت الجماعتين الحمد لله، قدمنا ماكو علينا اي تعرض، ونجحت الخطه والحمد لله والشكر. أنا أحيي الشعب العراقي حقيقة بمثل البطل محمد المالكي، وبجهاز مكافحة الإرهاب الذي انتسب له البطل المجاهد محمد، ولكل قواتنا وأجهزتنا وللحشد الشعبي وجود هكذا أبطال، وهذا نموذج من نماذج البطولة والاستعدادات والتضحية بهذه الهمة وبهذه الروحية وبهذه الشجاعة الغريبة
التي قل أن يكون مثلها كما هو موجود في حشدنا الشعبي المبارك وأجهزتنا وجهاز مكافحة الإرهاب، قل ما يوجد مثل هكذا تضحية واستعداد. وحينما نتذكر ونسمع لمثل هذه القصة، وإذ نبارك لمحمد النصر الذي تحقق على إيده وما استطاع أن يحقق في ضرب هؤلاء الإرهابيين القتلة والمجرمين، نقول لكل الذي يريد أن يزحف على العراق وعلى كرامة العراق وعلى كرامة الشعب العراقي أنه نقاتلكم بمثل البطل المجاهد محمد وبالأبطال الشهداء والأبطال الذين لا يزالون يحملون السلاح والذين حققوا هذا النصر المبارك، ونزف نصر محمد ونصر جيشنا وشرطتنا وحشدنا إلى المرجعية العليا التي أفتت بالجهاد الكفائي، وإلى الأجهزة الأمنية، وإلى القادة وقيادات العمليات، وإلى هيئة الحشد، وكل مقاتل غيور، وكل الشعب العراقي الذي وقف خلف أبنائهم المجاهدين دعما وإسنادا ومباركة وفرحا وسرورا بالنصر الذي تحقق. إن شاء الله نستكمل عملية التطهير والتحرير لكل ما تبقى من جيوب لداعش، ونتمنى إن شاء الله بهذه الروحية يستعد الجيش العراقي والمقاتلين والمجاهدين لمنع عودة الإرهاب والإرهابيين، لأنه سابقا أيضا استطعنا أن ننتصر عليهم ولكنهم عادوا بطريقة أخرى. اليوم أصبح لدينا من الوعي والشعب العراقي من الوعي الكافي أننا نمنع عودتهم مرة أخرى كإرهابيين معادين للإنسانية من أجل عراق حر يتساوى فيه أبناؤه، عراق المواطنة، عراق الحرية، عراق الكرامة، عراق أهل البيت سلام الله عليهم. فأنا أبارك لك وأبارك للعائلة وللأقرباء وللعشيرة، ومنك إلى العراق والعراقيين وإلى كل المجاهدين في العالم، وجود مثل هكذا أبطال في العراق قاتلوا وانتصروا، وإن الله على نصرهم لقدير، والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير الجزاء.